منك ومن اللي يجي بحالك في هاد الدنيا هادي. اخ ضرتي ولا ضرتي من كرشي، ولكن دابا يبان الحق المسخوطه، واحد النهار يبان الحق، غادي يبان الحق ان شاء الله. كنتي هكا كنتهلا فيك ونرعاك، كنتي هكا كنمشي نخدم بالليل ونسهر باش غدا نخرجك نوكلك، كنتي هكا باش غدا نمشي نجيب ونمشي عند الجزار ونجيب ونجيب ونجيب. العقه العقه العقه، نهار اللي تمرضي وطيحي عيطي امي هي السريعة، امك هي السريعة داك الساعات، ومرت باك، مرت باك هي امك، وجداتك هي امك. هذاك الساعة هما يلوحوك في التوشه يديروا بك مريضه. دابا حيت كتجيبهم فلوس المسخوطه. اخ سخطت عليك، فو سخطت عليك، اخ قد من الارض للسماء، قد من الارض للسماء، قد من الارض للسماء. اللي داك مسخوط، واللي عاشرك مسخوط، واللي شاف فيك مسخوط، واللي هضر معاك مسخوط. اكبرت المسخوطات، امسخوط تمك. اهلا وسهلا بكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، ويلقاكم هذا الفيديو بالف خير ان شاء الله. لاول مرة كيزور القناة ما ينساش الضغط على زر الاشتراك و like الى عجبكم الفيديو او partage مع الحباب والصحاب وتعليق نعرف الراي ديالكم في الموضوع فضلا وليس امرا. كيف ما سمعتوا في البداية ديال الفيديو حطيت لكم داك المقطع اللي صراحة تيحز في النفس ديالنا اننا نوليو نسمعوا هذاك الخروج ديال سعاد اللي خرجته في ال live ديالها وكتسخط على بنتها، اللي لمسنا فيه الحرقة ديالها على ديك البنت، وانها عيات ما تحمل وعيات ما تصبر وعيات ما تقول دابا يهديها الله، ولكن ديك البنت مع الاسف ما عرفاتش فينا هي الخطوط الحمراء اللي خاصها توقف لعندها. فهي ضاقت الفلوس وضاقت فلوس الادسنس على ظهر ما مع الاسف. شافت بانها ملي كتنزل فيديوهات وكتضرب في الام ديالها كتطلع لها الفيديو، كيطلع لها الفيديو مزيان، كتدخل فيه مزيان، وبتشجيع ديال بعض القنوات اللي ما كيخافوش الله، اللي ما كيتقاوش الله وما كيخافوش على وليداتهم، ويقولوا هادشي اللي كنصفقوا ليه راه يقدر يكون مع وليداتنا او لا يكون عندنا، يعني في السلالة ديالنا. الا ما كانش مع ولادك يكونوا مع ولاد ولادك ولا ولاد ولاد ولادك، يقدر حتى لنفرض ان ولادك انتي مرضاين معاك، ايه، ولكن لا صفقتي للسخط والعقوق، واش انتي ضامنه بان هاد السخط وهاد العقوق ما ينتقلش لعندك السلالة ديالك ولا لعائلتك؟ ما ضامناش. فاتقوا الله، اتقوا الله وخافوا الله، وشوفوا غدا ديك الوقفة امام الله منين غيسالكم ويقول لكم فاش جريتوا، واش في الخير ولا في الشر؟ وانتم مع الاسف كتجريو في الشر، لان اي واحد كيشجع عقوق الوالدين وكيشجع الولاد يضربوا في الاباء ديالهم ولا الامهات ديالهم ولا يضربوهم كاع. كاين اللي راه كاين المجتمع ديالنا، كاين في المجتمع ديالنا كاين اللي كيضرب الوالدين ديالو، كاين مع الاسف، وكاين اللي كيشجعوهم، ضرب باباه، باك صاحبي يقلل عليك الاحترام، ضرب يما، انت في باباها، انا ماما ما كتقوليش، انا ماما ما كتهضرش معايا كاع، ما كتقولي لا فين غادا لا فين جاية، انا ماما كنقول لها حطي ديك الحاجة كتحطها. كاين هادشي مع الاسف. ولقات ايضا الاسرة ديك الاسرة المشوهه، ديك الاسرة الملقطه، ملقطين دوك الحريميين كاملين، حريميين من الافعال ديالهم اللي كيزيدوا يشجعوها. والبنت نفخوا لها في راسها مزيان مزيان مزيان، صافي ما بقات كتبان لها حتى حاجة، كيبان لها الفلوس وصافي، تدخل الفلوس باي طريقه وصافي ما كيهمهاش. شوفوا نقول لكم، هي راه ما همها لا شوها ولا والو، نجيو صراحة، هذوك القنوات اللي كيخرجوا كيبقاو يقول لك لا وشوهاتها، شوهت بنتها ولا ما نعرف شنو، هي راه ما كيهمهاش، راه ما كيهمهاش شوها، بالدليل ان باها كيشوهها وعاجبها الحال. مرارا باها شوهها، علاش ما كتهضروش عليه ملي كيشوهها باها، ملي كيصورها في المناطق الحساسة ديالها؟ علاش ما كنتوش كتدافعوا عليها؟ كيتجر بها علاش؟ انا بغيت غير نعرف. وغير وغير وغير، يعني ماشي غير فقط التصوير، حنا شناه ماشي فقط غير التصوير. النهار اللي خرج ما عقلتش واش live ولا فيديو اللي خرج كيقول حمل ديال يسرى بالعاني، بالعاني، واش بالعاني ولا زلة لسان؟ انا نقول لكم بالعاني، خرج كيقولها باش يطلع الفيديو. واش هذا كيخاف على السمعة ديال بنته؟ نهار اللي خرجوا من المحكمة هو كيزغرت، كيزغرت وكيصفق. ما قلتوش راه تيشوه لها السمعة ديالها؟ خاصو يخرج ويدافع على بنته ويقول شكون هو المغتصب، ويقلب عليه ويواعد الجمهور ويقول لهم انا غنعرف المغتصب باي طريقه. ولكن سبحان الله، كاينين شي ناس كيمشيو غير في الشر، عزيز عليهم انهم يجريو في الشر. كيف جاتكم دابا سعاد اللي خرجات كتوريكم التصاور كي كانت هاد رويضه سطل؟ كي جاتكم اللي كتقولوا ما كتهلاش في بنتها وما كتهلاش في ولادها وما كتخرجهمش وديما خدامه وما كتعطيهمش الوقت؟ كيفاش؟ انا نعقل على راسي واعوذ بالله من قولة انا كنت نحماق، لبست كشيطه نهار 27 وندير المكياج ونصوب الشعر ونخرج حتى انا كي قراناتي ونمشي نتصور في الاستوديو ويديروا لنا داك التخربيق، داك la chaîne. وكانت شحال هذه la chaîne، ما كانش لا دقيقيه ولا والو، ونتصور في العماريه. وكانت الوالدة الله يذكرها بخير والوالد مانعين عليا منعا كليا انهم يصوروني بهذه الطريقة هذه. كيقول لك لا بنتي انت مازال صغيرة، تتكبري بنتي وتزوجي وداك الساعات غتوصلي لداك النهار. وفعلا فعلا وصلت على كلامهم. ومع ذلك عندي والدية عز من عيني، الوالد الله يرحمه ويوسع عليه، والام ديالي ربي يحفظها ويخليها ليا. ففي حين اللي شفنا واللي وراتنا سعاد اليوم بانها كانت موفره لهم كل شيء، اللي حلوا عليها فمهم واللي ما حلوش عليها فمهم حتى هي كاينه. les vacances تديهم، القراية كتقريهم بالفلوس، اللباس لابسين مزيان كيقراناتهم، تسبقهم على راسها في الحفلات ملي كيكونوا حفلات في العائلة وداكشي كتسبقهم هما الوالا. اش منك يا مكياج، اش منك يا تصواب الشعر، اش منك يا قفاطن. وتجي يا العقه اليوم وتضربي لها كلشي في عرض الحائط وتنوضي تشرشمي امك ما تخلي لهاش. وبصحتك الطومبو ديال السخط، بصحتك راكي غتطفريه. اليوم خارجه كتقلي لها السم عاوتاني في الفيديو. كنحمق على لبنات، كنت وحشها بزاف. ايوا نطولو نعجبك دابا، نشوف هاد الفيديوهات غتسالى وهاد المسرحية غتسالى وغنشوفوا داك الساعات الحقيقة ديالكم ديال بصح، واش غتبقاي تحماقي على ديك السريعة وهي كتحماق عليك. غنشوفوا النهاية ديالك قربات بنتي، كتبتيها بيديك والاخراج من الاب ديالك وتصلتك وبصحتك. هذا ما كان في هذا الفيديو. شكرا لكم، شكرا للتتبع ديالكم. نتلاقاكم في فيديو الجاي وبسلام عليكم.